أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة ياسين مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. هذا صراط مستقيم. هذا صراط مستقيم. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا. أفلم تكونوا تعقلون. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. صدق الله العظيم.